سلام كبرات تخاتلت ليلتي بخميت أنا حكومة مليسنا مزيناكم علنا يا كم تريوا زلكم تي حبريتات لمخوت زو على وحات حجون تي مدفع ناي من سيات تجارو ب من سيات تجاري نمدفع قريص أتلا عيلات اللي زلا قارص أتن يقصل له كوينات تخفيتو عارفي دلو أمسيلو عب كبابيتات قبو نحصر زبالة جزء زم ناي كوينات صمدو أو جم زلو شعبيا فانو هو واحد زلوهم أبزبوتها كلتي يوم حيلتات فانون حيلتات ناي هو واحد حدش كوينات كفيتهم عرفيدهم ما بلع السراويت حيلتات مكل خال إثيوبيا انتخونا جن قلتي فيو تخوينات دويلو بمنصرو جن أبتبوتها صعوق زخونا ناي كلهم ناي سراويت من قسقاسن ناي أصوار كابن نابن مملاسن يرأى خمزلون تبوتات خبابي بتعمي نتحبرة تسب سقطن نوصن فتير له خمزله يزحبر زله سلازي هو واحد دارجا زور حزسي بكل بوتاتات دوبات تجراين عفارن دوبات تجراين أمحارن دوبات إثيوبيان سودانن بتحتي بزناي بعل شرري نازر أنا كاو جميرو كساب حجي أي قارصتن تخوينات يقصلالو مالتي أبزي كندمن تايز أكل من ساي تجراي هيوتي سنالو ولا حدا يكون هو حدسي ميتي صلاتي زولتهم كسراويت ماريخا حدا تجراوي كموت كلو نمنتاي سلامنتاي نمني حدا تجراوي زمتسي نمنت مني ليميتو اتم ميت استمارخوخه انتاي مخصبو حزب تجرايو زينا خنرزلنا هجي سلاستمارخو قال اخلابات هو حاتن بروباغانديستن زنزحو زلو نريو مالنا هنا TDF بقى خمزي TDF نايت مال تاريخ يدق مالو دو قال نابلو حزب تግራይከ እዚ ባህላዊ ጀነራል ናይ ወርቂ ጀነራል ምግበይ ኃይለ ዝብልዎ ንምእንተ ህልውና ህዝብ ትግራይ ኩሉ ዓይነት መስዋዕቲ ክንከፍልና ኩሉ ዓይነት ዋጋ ክንከፍልና ይብል ነይሩ እዚ ዝካየድ ዘሎ ኹይናት ግን ንምእንተ ህላው ህዝብ ትግራይ ዘይኮነስ ንምእንተ ህላው ብስብሓትን ታጉጅለኒ በቃ አበይ ስብሓት ህላውም ክብለኩም ከለኹ አላ አሜሪካ ሃሉ ግን ስልጣኖም ክቅጽል ስለዘለዎ እዩ ሀብተ ህዝብ ትግራይ ኣብ ኢዶም ክነብር ማለት ሶ ኩይናት ሎሞ ወሊዓ ህወሓት ጽባሕ ወሊዓ ህወሓት ኩሉ ግዜ ወሊዓ ህወሓት ንምእንተ ህላው ኣምበር ንምእንተ ህላው ህዝብ ትግራይ ኣይኮነን በቀዳማይ ሓንቲ ጓል ክትዛረብ ሰማዕ ኳሲ ሓንቲ ደ ወዳ 16 ዓመት ወዳ ክጎፍዎ ኢሎም መጽዮም ከሃድም ደልዩ ወደይኒ እሽተይ ኢላ ኸኣ ክትከላኸል ደልያ ቅጥቅጥ ኣቢሎም ማትብል ነይራ ነደይ ቀጥቂጦማስ ኣነ ነኦም ከድሕን መስዋዕቲ ክኸፍል ኣይትሕሰብዎ ትብል ነይራ ማለት እዩ ትኽክል እሱ እዩ ህወሓት ንህልውና ህዝቢ ትግራይ ተኾይና ኣደ ትግራይ ንምንታይ ትቅጥቀጥ ህልውና ህዝቢ ትግራይ ከተውሕዝ ተኾይና ህወሓት ኩናት ተካይድ ዘላ ስድራ ቤት ተጋሩ ንምንታይ ይጭቆኑን ይቆጥቆጡን ይግረፉን አሉ ፈቆደ እስር ቤት ጓል 7 ዓመት ኮ አሲሮም አሳቀዮም መን ሓንቲ ደርኢነ እናቶም አገልጋሊት ዝነበረ ለሓር ኩናት ያخለና ምስ በላ ግን ኩናት ኩልኻ መንእሰይ ወፈርናብ ኩናት ይለን ስለዘይ ጎስጎሳ ስለዘይ ዘመራ ስለዘይ ደገፈኦም ነዞም ጨቆንቲ ያخለና ኩናት መንእሰያትና ሓሪሶም ነጊዶም ተማሂሮም ይምበሩ የልምዑ ትግራይ ያخላ ስለዝበላ ነዘንጓል 7 ዓመት ኣብ እስር ቤት እትየማ ህወሓት እዚያ تخيل صنيح خمس ህወሓት ኣብ መወዳእታ ሓንቲ መስመር እንድሕር ዳኣ ዘሊልካ ወይ ካፕትናታ ሓዲድ እንድሕር ዳኣ ክትወጽእ ፈቲንካ ሞትን ማእሰርትን እዩ ዝጽበየካ ኣብ እንዳ ህወሓት ሻዕብያም ኮሚዩ ህወሓትን ኮሚያ ሶ ትኹይናት ንህልውና ህዝብ ትግራይ ዘይኮነ ክትፈልጥዎ ዘለኩም ተጋሩ ንህልውና ህወሓትን ኣኽላባታን ካድረታታን ሽማግለታታን ይንባዕለ በስብሓት
سو أبزي ملكتكم سي هلونا حزب تግራይ ኣይትበሉ ባህላውያን ጀነራላት ህወሓት ንህልውና ህዝብ ትግራይ ኩሉ ዓይነት ዋጋ ክንከፍልና ክብልኩም ከለው ንህልውናና ንስልጣንና መንእሰይ ትግራይ ክነወዶ ኢና እዮም ዝብሉ ዘሎ ስለዚህ ንባህላዊ ጀነራል ኢልካ ንመንጀሪኔ ኢልካ ነብይ ስብሓት ኢልካ ትኸፍሎ ዋጋ ንስድራኻስ ናይ ሞት እዩ ኩሉ ግዜ ከዓ ንገልጾ ኢና ሓበሬታ ዘይብልካ ይኮንካ ንስኻ መንእሰይ ትግራይ እኹል ሓበሬታ ወናኒ ኢኻ ወናኒ እኹል ሓበሬታ ኢኻ موبايل أبيتك إنترنت أب عدخا تلفونات كله تتكلم خا وتهدرنا شعبية يكون كم وتهدرنا شعبية منهم بقى بيجاك حبريت أنا إير تي في عدل تغيروا كان إذا دمسه قدفت بهالراديو بيجاك أن كالز فلتو قد يبلو نسخة زرخ بحبريت خابن كا أب أفغانستان كند زميتهم أب بحر هرمز كند زم راخب تعقيتن زياي نجوهات السياخانة وتهدر تهال حبريتنا عالمنا حفشة وحبريتان تلكايو بوا خندز مراخبة ببحر هرمز تعقيتن أفغانستان كمزي خوينا إمارات عرب سعودي كمزي بقى زتاتيو حبريتا زمت على كمالتي نزيان يزفل كاله خينو ولا حد صوب منصرو إيرترا صبغاله يبلخ إيرترا صبغاله هنا تخلا يفلتوني يا سلازي خوم يكون كان نسخة وتهدرناي من سيناي تجراي كومو أيكون كان أي ملكته كان زيناتكا أب زيناتكا هيوت كاي تسأل أب زي ملكتك أب زي ملكتك كاب كله سي زي ملكتك زخوينات زي أي ملكتك كان حسب بندو نسخة بزي عرفتك بكوينات بكوينات بهلاويان جنرالات نه واحد دقم تي عدل ساعة زي تبهلو كاس أبا دي ساعة بالو دوكو أو تسيوه حسبوه نمنت متايو نسخة دقم عم متشت أتيم أقميتم هيوتكا تسأل دق خات زختم بعد تجز خات تألم سدرا بيتكا أب حزن انت نبر سو زيتي حبريتا حفشاوغن أب قبا نحصر زبالك زي فانون هو حاتم بزجمرو متقعته قبل على سراويت حيلتات من كل إثيوبيا نحصر زبالك زي حيال وقت تخايديو أمونغوغن نجزي دويللو أبتو بوتا صعوق وتهدراو من قسقاس نايا صوراتن سراويتن يرأ خمزلون تهزبي تخبابي أب تخباب زل هزبي أب حماق قناتات كم زركبيو زقلت زلو سلازي ذات جميرا زلا خا فيدرال منقست سقيلو متى ما يري يعني أتقعم يوم هو حاتن شعبيان قبل عليه سراويت حيلتات من كل خالي إثيوبيا متقعت فت إمام يوم كل تيم تصم دوغيرم موجوداتن كالن الليو نايزي احنا انتاي قبريو سراويت حيلتات من كل خالي إثيوبيا ويكا منقست فيدرال لوم ليتي زرق خوني مالتي سو أبزي كند من تاي زخون من إسيكا قداي موتن مسواتن قداي موتن موقعتن أكال موقعتن ممراخن كخوني ممراخ تزبلت أيو تمارخو نسدرا بيتكم نبرلو من أسي تقارو ناي كل جزي حبريت أنا خانوسي على بسبحات سلز تمارخو يوم هجي أب أمريكا خوينا من خوينات ناي تقراي زمرحو زلو سخون كا تمارخو تنبرو ود سامانيا تماريخو خنبر سلطانو خقصل ناخم نابحاون ناتوكاس نسخم نعوم اب تحت حقق قربو قديفكم تمارخو تخوننا اب تخوينات هاي تصنبرو انت تتصنبيركم جن ممراخ مرص قال ولا حدا يلا انت تتصنبيركم تاتيمكم ممراخ كتمرص لكم زواصاكم ممراخ يلوم جيجنا زبحال زمارة خمبر جيجنا زبحال أكالو زقودلن هيوتو زخفلن أبز هو حتو العخينات نه حزن مخانو تمال ريقهم ما يخم تمالس تسوو مساخم زنوبرون أكالم زقودلن لومي انتهي كوينو مالو سدرا بيتهم من بعلمهم فلطوه استسوو تم سدرا بيتهم انتهي مسيلو مالو أكالم زقودلو خا أب قودناتات كوينو ورا تعاصيهم لومس دمصهم كيسمعو أب عصو يمزلو
ከይዛረቡ ህዝቡ እውን ከይፈልጦም ቶም ኣካሎም ዝጎደሉ ከይሪኦም ተዓጽም እዮም ዘሎ ኣብ ዕጹ እዮም ዘሎ ስለዚ እዚ እናኾነ ተኾነታት ናይ ትግራይ እናረኣኹምሞ እናፈለጥኩምሞ ከምኦም ክትኮኑ ትመርጹ ከምታ ኣካል ጎዲሉ ተዓቢጡ ዘሎ ተዓጺ ዘሎ ህዝቢ ከይሪኦ እኹል መድሃኒትን ሕክምናን ሲኢኑ ኣብ ዕጹ ዝነብር ከምኡ ክትኮኑ ትመርጹ ንምንታይ እዚ ኩናት እዚ ደጋጊምና ንብሎ ኣለና ስልጣንን ዕድመን ናይ ህወሓት ዘቐጽል እዩ ብመን ብኣካለ መጉዳእትናትካን ብመስዋዕትናትካን ስለዚ ነዚ ኣይትምረጹ ኣይና ንብል ሓበሬታና ናይ ሎሚ ተሓፈሻዊ ናይ ኣብ ቆቦን ከባቢኡን ዝነበረ ኩናት ዝምልከት ነዚ ይመስል ነይሩ ክሳብ መወዳእታ መደብና ምሳና ስለ ዝጸናሕኩም ኣመስጊና ንዝያዳ ምዕባለታት ግን ኣብ ናይ ዝቕጽል መደብና ክንምለሰኩም ኢና ሰላም ጽንሑ